تخضر بالنوايا. جهول ظالم وعليه بعد. عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخضر بالنوايا. جهول ظالم وعليه بعد. من التسويف أورده البلايا. ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا. عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخضر بالنوايا. جهول ظالم وعليه بعد. من التسويف أورده البلايا. ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا. عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخضر بالنوايا. جهول ظالم وعليه بعد. من التسويف أورده البلايا. ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا. عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخضر بالنوايا. جهول ظالم وعليه بعد. من التسويف أورده البلايا. ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا.